السلام عليكم، صباح الخير les clients تاعنا، صباح الخير. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس يا ربي. جيتكم ب live خفيف وجديد، وكاين نعطيكم حوايج هكذا زدنا جبناهم. كاين اللي كانوا يسقسيو عليهم ومن بعد يجيو ما يلقاهمش، انا وفرنا لكم الحوايج هذو. دوك نعطيكم بالحاجة. ان شاء الله يبدا يطلع ال live برك. صباح الخير عليكم. نبداو بال bassinet هذو اللي يجيو في ال potager. ها 25,000 هذو، النيلو تاعهم مليح. كاين الازرق، هذو les couleurs اللي راكم تشوفوا فيهم، هذو راهم 25,000. عندنا البانيو هذا تاع الاولاد الصغار تاع les bébés. ام صلاح صباح النور، هيا طلعوا لنا live وبداو تكومونتي و partage والحالة. اني توحشتكم. عندنا البانيو هذا تاع الولاد صغار 65,000. عندنا هذو صباح النور. عندنا الميدات هذو ثاني ام كاينين، سعر راهو 65,000. عندنا الباليات هذو ثاني طوال ام مازالو كاينين، سعر 80,000. عندنا البيدن هذو صغار ثاني 25,000. عندنا هذو تاع السلاطه، نهارك زين نهاركم ازين. عندنا هذو اللي قطروا فيهم السلاطه القطارات راهم 30,000. porte-manger هذو الصغار ثاني 25,000. عندنا السلل هذو الكبار ثاني ام زدنا جبناهم كاينين. منظمات الصحون هذو ثاني هم كاينين. عندنا هذو ال porte-manger ثاني تاع التنظيم كاينين، normalement 20,000 هذو porte-manger كبار. شحال تاع Top Chef تحوسي ولا؟ شوفي Top Chef 60,000. عندنا هذو ثاني صغار. عندنا تاع التشغيل هذو ثاني هم كاينين. الكراسة تاع 25,000 تاع 20,000 5%، مازالت غير quantité، قعدوا غير 4 كراسي. الاخر تاع الحديد هذاك ما عندكمش. عندنا هذو اللي نظموا فيهم في البلاكار الداخل ولا، هذو راهم 30,000 للوحدة، هاي يتحطوا فوق بعضهم. انا زدنا جبنا منهم بزاف اللي يسقسيو عليهم. كاين la couleur ال gris وال rose وال bleu vert وال blanc وال mauve. دوك نزيد كي نمشي نعت لكم les couleurs اللي فيها. هذو ام كاينين بزاف اللي يجيو يسقسيو عليهم، رانا جبنا منهم تاع المنظمات تاع. عندنا هذو ثاني تاع القجوره المنظمات، تحبي تحطيه في القجر، تحبي تعلقيه كيما رانا معلقين لهنا، كيما رانا معلقين هذو لهنا، وتخبي فيه ما على باليش انا تقاشر اي حاجة اي افكار. عندنا هذا ثاني الازرق، وعندنا ال couleur غير زوج كوليرات. هايا OK. صباح الخير. كل ما نجي من ثم نخرجي. وين تخرجي عايشك؟ الله غير افكار. عندنا هذه porte-maquillage، كاين هذه على شكل قلب، كاين على شكل قلب، وكاين مستطيله. عندنا هذو، عندنا زوج كباجه هذو ب10,000 في زوج. هذو انا شريتهم حطيتهم فوق البيرو هكذا، ولا تحطي فيهم sticky note ولا ال agrafeuse ولا افكار. هما يجيو في الكوزينة، بصح تقدري ديريهم حاجة اخرى. عندنا هذه ثاني، انا هي تاع الكوزينة، بصح انا مديرتها حامله اقلام ولا سيالات. هذه rose، هذه 10,000 وهذه 10,000، تقدروا تفرحوا بها ولادكم. عندنا هذه تاع مازالت كاينه تاع الطباسه، ال support تاع الطباسه ينظم. نروح لكم هذو porte-manger تاعهم 5,000 ثاني. عندنا هذوك تاع اللي نظموا، كاين في ال rose، كاين في الموف، كاين في ال gris، وفي ال blanc، وكاين في ال bleu vert. عندنا الباله هذه تاع الريشة، الباله تاع الريشة هذه هاي 10,000، فيها les couleurs الحمراء، ال rose، ال mauve، ال bleu vert ثاني. البيدو اللي يطبق تاع السيليكون او مازال كاين. صباح النور والسرور ونقل الغالية، عايشك البوبيطات والبرم والسعر. دوك نروح لكم ليهم. ال live يتقطع هي خاطر مشكل تاع ال signal، مشكل تاع ال connexion ثاني. هي عندنا هذا البانيو ثاني ام 10,000. ما ميرال، صباح الخير ميرال، نوجه لك تحية من هذا المنبر. عانا هذو القطعات 10,000، 15,000، وكاين تاع 20,000. هذوك تالي يمسحوا بهم الغبرة. عندنا طباسه هذو تاع سلاطه ثاني ام كاينين ب10,000 يديروا تاع نيلو تاع دار هكذا ولا للدوم. porte-manger يات هذو ثاني هم كاينين. ايه هذه كيما هذيك. نعت لنا واحدة هذه وهذه، هذو ثاني كيما المنظمات هذوكا. الله ينوركم، خبريني عليك، والله الحمد لله في نعمه، منورة بكم وبوجودكم وبتعليقاتكم المليحه. ها كاين هذه صحيحه تسخف هذه ولا غير صحيحه، حطي الطباس عليها ما تخافيش. كاين هكذا وكاين اللي اكثر منها، زيد افتح لهم واحدة امين اللي اكثر منها. واحدة صغيرة، شوفوا الصغيرة راهي 25000 واللي قل منها الكبيرة راهي 35000، وصحاح مليح وباهيين ويسخفوا. هاي زيد عندنا هذه تاع المغارف الفراش، الفريزه هذه ثاني، ها هذه 15000 هكذا، فيها les couleurs rose bleu vert منا. عندنا هذا اللي يعلقوا فيه ال papier، جبد لهم واحدة امين تاع ال papier هذا، اللي يعلقوا فيهم ال frottoir ال balai كاين، هي متوفرين يديروا 12000 للوحدة. ام محمد يديروا تاع طواليت ولا في الدوش ولا اي بلاصة تحبي تعلقيهم. هذه شحال قلنا؟ شحال دارت؟ 45000. ها زيد ثاني امين جديد وراه. عندنا ال porte-manger يات هذو ثاني 15000، هذه ال porte-manger 15000. المحل في بلعلة مازال ما حلش ها مازال تاع المغارف ما كانش لي تتعلق، تاع واه ما كانش لي تتعلق. هذه 15000. عندكم هذه تاع les gobelets، ها هي هذه support تاع les gobelets، هذو تاع 5000 طياس وكل. عندنا هذو تاع واش قلنا هذه؟ هذه تاع طباسه تاع بلاستيك، هذوك شنو تاع البلاستيك تاع jetables، هذوك اللي كيديروهم في العراس، يديروا فيهم الحميس، يديروا فيهم اي عفسه. خلاص هايا هذا ال support تاع. سلام من تيزي وزو، راكم منورين. الله ينورك حبيبتي، الله ينورك. عندنا هذه ثاني جديدة، هذه واش هذه الاخر تحط في الفريشيدير ثاني خي، تتعلق في الفريشيدير. ها اجبد لهم واحدة تعلق في الزجاج تاع الفريشيدير طاجيرات. ها هذه تعلقيها في الفريشيدير وتحطي فيها. ها هاي كي دوك نجربوا اكياس الضغط مازال ما كانش الاخت، جربوا لهم. ها انا حنجرب لكم واحدة لهنا voilà هكذا وتجبدها. زهرة الأقحوان أول مرة يدير العملاق واحدة تعرف دير تهدر وتوهم الناس. ربي يحفظك اختي، يحفظكم ربي يعيشكم. والله غير رانا نتعلموا برك وبتعليقاتكم راكم تشجعونا باش نزيدوا قدام ونكملوا، وربي يحفظكم. سلام أم كلثوم، أهلين. واش نزيد نعت لكم ثاني؟ تفضل تفضل عمي. الاخر هذوك تاع هذو ب10000 كنا. واش نزيدو نعتو لهم امين؟ هيا روح نعتو لهم تاع الدبشه والمعدوس تاع الباطو هذا. هي هذه قرعه تاع رشاشه هكذا ديري فيها اي حاجة شي. الفحله ثاني، الحكاكه الفحله انا زدنا جبنا منها هذه للفحلات بصح ولا غير تجرح اليدين mais تفرج. هذه هاني نعت لهم البعض تاع 10000. البيدون هذا كان زدنا جبنا منه اللي حوسوا عليه فيه البيدون اللي طب البيدون تاع السياق انا زدنا جبنا منهم voilà. هذيك تاع 15000. عندنا هذه سكرفاج ثانية او كايل اللي جاو ما لقاوش. عندنا هذه وشني هذه يا امين؟ هنا هذه يعلقوا فيها، هذه هي تعلقوا فيها، تركب في الباب من اللور هكذا يعلقوا فيها فيستات. هذه تعلقي فيها تحطيها ورا الدوش ولا فيستا فوطه. هذاك اللي حركوا به الاثاث هذاك 150 الاحمر هذاك. هذه اللي ديبوشيو بها هذه 30000. ها هكذاك عينه تخرج هذا. عندنا هذاك تاع 15000 الكريك هي كاين 150. عندنا هذه ثاني هاي مازالت كاينه اللي تحك العراوي تاع كوكوطه وطابونات ومنا. Les ventouses ثاني بالاشكال و les modèles ثاني. جبنا ال ventouses هذو شفافين كيما الاولين، هذو ثاني خير يعلقوا. امين راني ندير لا هاي. وعندنا هذا ثاني تقدري تعلقي فيه. Voilà ها وشني هذا ثاني شفاف، هذا ثاني تعلقي فيه مليح. عندنا هذو القلاع les chopes، هذا واش قعد. ها هذه اللي décongelée ثاني، هذا واش قعد 25000. وين نروحوا لكم؟ عندنا هذو الطباسه تاع ال mélamine تاع طاكوس وهذو البلاطوات هذو انا ذكرتهم في ال live اللي فات، ما كان له نزيد نعاود تتكرر. عندكم هذه تاع الدبشه اللي تحفظ الدبشه والمعدنوس، ها السعر تاعها 38. هذه ثاني يسقسيو عليها بزاف. محمد السلام عليكم. كيس الحلواني، كيس الحلواني كاين هاي. شوفوا عندكم هذا و solde. شتو هذا البلاطو عاو يتحط وزجاج ومليح، هذا راه solde 140. ركزوا معايا مليح، هذا راه solde ب 140. هذاك قعد واحد فريدة. وهذا صغير، شوفوه الصغير هذا راهو ب 100 صغير. هذا واحد برك لقيناهم قعدوا، هذو راهم solde. هذو تاع الاولاد تاع ال coton-tige، وهذوك تاع فرشة الاسنان، تاع ال coton disque ثاني 25000، وهذه 15000 15000. عندنا تاع ال coton disque هذو ثاني تاع ال coton-tige هذو، وهذو تاع ال coton disque ثاني زوج اشكال. عندنا هذو تاع 10000 مازالو. عندنا هذو ثاني، هذو برك 15000 تاع البيتزا. عندنا هذو تاع 6 ب 15000 les verrines، حتى هذو les verrines 6 ب 15. هذو ثاني مليح بزاف 6 ب 15. عندنا هذه اللي سكروا بها تاع لافابو منا، هذه ثاني اي قداه 10000. الباليات وال frottoirs ثاني كاينين هاهم. هذه تاع الدوج هذه 35000. وشنو ثاني عندنا؟ مازالوا voilà. سامحونا برك هذو تاع bon حبيت نقول لكم شوفوا تبصيره.